أول مرة بتشجع أعمل ترند وبيطلع هالترند كتير طيب. كازاندي بأكلة تركية باردة وبمكونات جدا اقتصادي ومتوفرة بكل بيت وما بتاخد من وقتكم 10 دقايق. وشايفين المنظر، عن جد ما توقعتها طيبة هالقد حتى تجربوها. يلا نفوت على المطبخ، ولا تنسوا اشتراك بقناتي وتفعيل زر الجرس. على بحط بطنجرة 2.5 كاس حليب. هون لسه ما بنشغل الغاز، كل المواد بنحطها باردة، وبنحط 6 معالق سكر ومعلقتين ونص طحين ومعلقتين ونص نشاء الذرة وصفار بيضة ومعلقتين فانيليا سكر أو سائلي. بنحركهم منيح، بعدين بنشغل الغاز على نار متوسطة وبنتم بنحرك بالخليط لحتى يجمد معنا ويصير مثل المهلبي. بس جمد معنا وصار مثل المهلبي بنحطه على الجنب، وبنجيب مقلاية كرمال نكرمل السكر بالمقلاية. حصرا تكون المقلاية غير قابلة للالتصاق تيفال. بنحط فيها مقدار 4 معالق سكر وبنتم نحرك بالسكر ليتكرمل معنا ويدوب. وبس يتكرمل معنا ويدوب بنجيب خليط الحليب اللي جهزناه المهلبية بنحطه فوق السكر وبنسكب. أنا هلأ هون المقدار ساعة المقلاية كلها، هلأ إذا عندكم مقلاية أصغر بتعملوا الخليط على دفعتين، أو هلأ أنا هون دفعة وحدة المقلاية كبيرة ساعة الخليط كله. بنتركها على النار لمدة دقيقتين، بعدين بنشيلها بنستناها لتبرد تماما، بعدين بنقطعها. وصحتين وألف هنا. لا تنسوا الاشتراك بقناتي.